السلام عليكم السادة المتابعين. اليوم بغيت نعرفكم على ثعبان حدوة الحصان. ثعبان هذا ثعبان شرس، يعض وماشي سام. راكم تشوفوه ترونكيل كيما هكا جاي عاقل. كي جا اليومين وانا معاه كنت مسكوتشيلو فمو نروض فيه حتى ولا كيما هاك عاقل كيما راكم تشوفو. ما ولاش يخاف، ماشي ما يخافش، هو مازال يخاف بصح ما يديرش ردة فعل عنيفة. في الأول كان يهجم، كان يعض وينفخ كما كامل الأفاعي. الثعبان هذا كما قلت ماشي سام، عنده أضرس، جوج صفوف تاع السنين الفوق والتحت باش يقدر يبلع بها الفارسة تاعو. هذا ما يستعملش السم، يستعمل قوة العصر. هذا يعصر، ثعبان عاصر. قاع الثعابين اللي ما تكونش سامة تكون عندها قوة العصر في المقابل، كي يشد الفار يكسرو بالعادي يبلعو. كما قلنا باش تعرف عليه من على حسب ما بحثت في راسو قال لك عنده شكل حدوة حصان، بس انا ماني نشوف له حدوة رزمر. المهم انا تعرفت عليه من البصمات هذو ومن السلوك تاعو. كي تلقاه في الطبيعة تجنبه، خليه يعيش حياته. هذا يفيد في الطبيعة بزاف في السلسلة الغذائية. ياكل الفيران، ياكل العصافير، ياكل الضفادع، الحشرات. ماشي مؤذي، بالعكس هو مليح في المزرعة تاعك ولا في الجردة ولا أي بلاصة. هذا ما كان. أتمنى تكونوا استفدتم من الفيديو هذا. ما تنسوش لايك كما العادة، والسلام عليكم.